في فرق بين ممارسة العمل تحت سقف الدستور والقانون وبطريقة عقلانية تؤدي نتائج للمصلحة العامة، وفي فرق بين أن أنت تبي السكوت عن الفساد أو السكوت عن الأخطاء في إدارة الدولة. بالنهاية لابد من إصلاح وضع البلد. وضع البلد لا شك أنها تحتاج إلى إصلاح، سواء من إدارة الدولة أو مكافحة الفساد. اسلوب المعالجه نقولها واؤكد مره اخرى، يجب ان يكون اسلوب مسؤول في الكلام وفي الخطاب وفي الممارسه، نستفيد من تجاربنا. يعني يجب ان ناخذ المجتمع الكويتي بامان الى الاصلاح، وان ناخذ المجتمع الكويتي معنا. ما يشعر المجتمع الكويتي ان امام ناس بيصلحون، ولكن خايف من طريقه معالجه الامور. يجب ان نطمئنهم على ذلك. والله شوف، كل انسان مسؤول عن موقفه. إذا أنت بتكلمني عن بعض الممارسات من بعض المحسوبين على التيار السلفي، بإمكانه يسمي الأسماء بمسمياتها ويوجه السؤال لهم. أنا أسألني عن نفسي، فهو بعدين منهج السلف والدعاة السلفية ناس فيهم خير، سواء طلبة العلم أو الدعاة. أما العمل السياسي فكل إنسان مسؤول عن عمله، وإن شاء الله أن يصير تدارك الأمور في المستقبل.